السلام عليكم. المهم هذا الفيديو التكمله ديال الفيديو الاول ديال زريعه الكتان والعسل. هذا الزوفه اليابس كنقولوا ليه حنا بالمغربيه الحلحال. يعني هذا زوين، يعني غير هو بوحدو زوين للصدر والريه. التنقيه ديالهم كيحل لنا دوك السدد اللي كتكون في الصدر المتولده عن اخلاط بلغميه، كينقيها تنقيه قويه. وكيخرج كاع داكشي اللي تيكون في الصدر من دم متعفن ومن قيح. هضروني على هذه الكلمه. المهم زوين، يعني فقط يعني مكون واحد ديال الحلحال. يعني كنطيبوه والماء ديالو كنشربوه في الصباح ونشربوه فاش كنبغوا نعسو. يعني راه التنقيه اش غنقول لكم، تينقي الصدر والريه. وسمحوا لي ضروري خصني نهضر باش نقول لكم لاش تيصلاح، باش نعطيكم ديروا كتبوا من الوصفه. صافي هادشي اللي كاين. وواحد حاجه اخرى تاني، بالنسبه اللي تيكونوا واللي تيكحبوا بزاف، من الاحسن يبعدوا من التفاح. يعني التفاح يعني مضر للمسلولين، يعني بهاد العباره هذا. وحنا عندنا واحد العاده، الا مشينا نشوفوا شي حد في السبيطار مريض كندوي ليه التفاح. ولكن انا كنهضر بالحق بالنسبه لهادو اللي عندهم الصدار وتيكحبوا والسل، خصوصا السل. راه التفاح راه ما زوينش ليهم نهائيا. ودابا نيت راه داير السل، يعني ماشي بواحد سميتو، ولكن راه يعني كاين اعداد كبيره فيهم السل. يعني من الاحسن اللي شفتوا شي حد كيكحب ديروا الكمامه او بعدوا عليه. راه هو السل عادي، راه معروف كما كنقولوا حنا بالدارجه الريه. يعني صعيب الحال شويه. هادشي اللي بغيت نعطيكم من هاد الوصفه اللي في هاد الوقت اللي هي مفيده، وكنتمنى تستافدوا منها. المهم انا درتو هنايا وغادي نخوي عليه الماء ونخليه يطيب ونغطيه. وتذكرت انا مادام عطيتكم هاد الوصفه ضروري نعطيكم يعني اختيارات. كاين يعني عشبه اخرى لو بالصنوبر حتى هو، اللي يعني واحد القوه خطيره، كيحيد كاع داكشي اللي في الصدر اللي مجموع في الصدر. كينقي تا هو الريه وكيحيد السعال. وحتى داك النوع الصغير منه حتى هو تيدير هكاك. يعني لو بالصنوبر حتى هو واعر لتنقيه الصدر والريه. وكنتمنى نكون فدتكم. دابا انا غادي ندير عليه الماء ونديرو يطيب. صافي نصفيه. هذا ماء الحلحال، يعني راه زوين خطير. زوين بالنسبه يعني الرئه والصدر. كيف قلت لكم هو الصنوبر يعني راه واعرين للصدر والريه. وحتى بالنسبه للصنوبر راه خطير بالنسبه للكيلي واللي تيكون فيهم القيح او كيعطيو داك الوجع ديال داك الالم ديال الكيلي والمثانه. خطير الصراحه. الصنوبر عنده فوائد كثيره بزاف، من غير انه كيحيد داك القيح ديال الصدار والريه، وكيعالج نزلات البرد والسعال. ما تنسوناش غير من لايك. ما تنسوناش من لايك. يلا باي باي.